جد عن جد بدك تعزمي نسوان الحارة كلها على الحمام؟ وليش لا يا ام زكي؟ بتروحي لعندهم بيت بيت وبتعزميهم كلياتهم ما عدا هي مرته الاولانية لابو عصام، شو كان اسمها يا فوز؟ شو كان اسمها؟ شو كان كمان اسمها نسيتي؟ يلعن تطرك الهي، نسيتي انه اسمها سعاد خانم، نسيتي انه اسمها ام عصام، شو صار لك؟ ايه نسيت، انت ليش متضايقة؟ وهيك طق لك عرق ام زكي. ان شاء الله بطقوا عروقك كلها يا حق الهي، قليل شو عملتي انت وجوزك ببيت ابو عصام، وهلا جاي عم تحكي عليه وناض طرقك. اختي لا تجيبي لي سيرتها لهالمخلوقه منيح. قال بيقولوا يا انسان لا تكبر الله اكبر. لك امسكي، انا مالي متكبره، ما شفتيها الا لما كبرت الخسه براسها، ولا هي ما بتشوفيها، بتشوفيني بس الي. على كل قيميني من سيرتها مثل ما قلت لك، بتلفي على الحارة بيت بيت وبتعزميهم كلهم، ما عداها هي خص نص، وبعدين بترجعي لعندي، بركي هيك بننزل على سوق الحميديه بنشتري لنا كم غراض. يا عيني يا عيني، امرك امرك فوزية خانم، يلي بتأمريه فوزية خانم. امسكي امسكي، حلي تمك، ما لازم تحلايه. انت ملي بحشورك.